راه كلشي موجود، باقا الشباكيه كيما هي فوق الطابله، اتاي كلشي هو هذاك. صافي يلا شوف انت كيسكنوا لهيه، عندك شوية مع الفوقي راه ساكنين في ال quatrième. عندي. السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في مقلب جديد. اليوم غادي نمشي عند الدريات وغادي نقول لهم يلا تخطبوا لي واحد الدريه، بقاش مولين الدار ما بقاوش باغينها ليا. كيفاش غادي تكون ردة الفعل ديالهم؟ هادشي اللي غادي نشوفوه في هذا الفيديو، واش زعما غادي يمشيو يخطبوا ليا ولا لا. ولكن قبل بغيتكم تابوناو وتفعلوا الجرس تكملوا الفيديو حتى الاخر. اختي عافاك، بنتي لي قالت انت الوحيدة اللي ممكن تفكي لي هذا ال plan، سمحي لي على الدخلة. انت كتشوفوني جايب شكارتي هاز شطايطي، باغي نعرف حق الرجال. اختي واحد السيدة يلاه جيت دابا من دارها، كنت باغي نخطبها، مولين الدار ما بغاوهاش ليا، قال كتصبغ ضفرانه ما كتصبغ ضفرانه، ما بغاتهاش ليا الوالد. اختي عافاك الا كان ممكن تمشي معايا تخطبيها ليا انتيا. ايوا خصك تسمع الهضرة ديال امك، مادام قالت لك ما تصلحلكش دابا عارفه مصلحتك فين كاينه. ولكن راه الدريه عرفتي كي دايرة، راه واعر سبحان الله كتشبه لك. ماشي والله الا زدتي تيزه ما يمكنش نفرط فيها انا بعدا. السلام عليكم اختي، الله يجازيك بخير، سمحي لي على هاد التخيله، الله يرحم الوالد، محتاجك والله القاسم الا محتاجك. فاش؟ انا نعاود لك بحال الخرافة وما ديرهاش مني قلت الصواب، ما عنديش الوقت. مشيت نخطب واحد السيدة ما بغاوهاش ليا مولين الدار، عرفتي علاش؟ قال لك كتصبغ ضفرانها، كتصبغهم قال لك بالصفر هما راه جاويين خصهم ضروري تصبغ بالخضر. ويلي والله العظيم. شوف راه كلشي موجود، باقا الشباكيه كيما هي فوق الطابله، اتاي كلشي هو هذاك. عافاك انا شوف دابا تقولي لاش جاي عندي هذا، لاش جاي عندك؟ حيت مولين الدار هربوا لي من دار العروسة، الا كان ممكن تمشي تقولي لهم انا راه اختو الكبيرة، مشي تخطبي ليا. انا اختك الكبيرة. صغيرة. شوف هاني يقول لهم داك العيب ديال جاي طالب راغب لعيبة قالتها الوالد. انت تخلينيش في الموضوع. السلام عليكم، بغينا هاد السيدة لهاد الدريه، فهمتي كيفاش؟ كيفاش؟ راه صافي ساليت لك انا ال plan، واش تمشي معايا؟ خصك تقضي لي ال plan. وتيقوني. شوف قول ياك حافظ هذاك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا. هاد اللعيبة هادي هي اللي خاصهم، حيت انا ما حافظاش. انت قولي انا نبقى نقول موراك امين امين. دابا ودابا اش راه قلت لهم انا نمشي نكمي شي كارو، صحابهم زعما راه نخرج نكمي، فهمتي؟ يلا معايا. شوف ما كاملاش 5 دقائق ديري فيه واحد الاجر، اقسم بالله. شوف في العرس ندير لك طابله ديالك بوحدها، traiteur نقول له خدم مع هاد السيدة هادي، نقول له خدم، ما تيقتينيش شنو جاي عندك بشكارتي انت، راه هارب ليهم من تميت، قلت لهم انا غنجي دابا. عندك مع الشعبي شوية؟ عندك مع الشعبي؟ عندك شوية مع الشعبي؟ وصافي راه اصلا انا غندير الشعبي في العرس ديالي، فهمتي؟ باش الا ما بانش ليا في العروسة نديك انت. وكنهضر شوف راه كيقول لك كتدي غير المرزق، غير الرزق ديالك. راه شفتها قلت لهم هاد الدريه الا ما ديتهاش راه ما يديها حتى واحد، فهمتي كيفاش؟ قلت لهم هاديك ولا بلاش. صافي انا يلاه معايا اختي، الله يسهل عليك. شوف داك ديال الشي ديال طاربين راغبين في يد بنتك وكذا، قالت الوالد. انت قول لهم صافي يلاه مشيت تمشي، صافي تمشي. ويقول لك شكون انا باش غادي نمشي نخطبها؟ وغنقول لهم انا هذه اختي الكبيرة، ياك عادي اختي الكبيرة كتخطب لك. لا خص ضروري تكون امك وباك غادي. امي وبا راه قلنا لهم قبيلة راه مشاو يقضيو غارضهم راه ما بغاوش. ولا كنتي دابا انت داير هادشي كامل على قبلها، وفي الاخر الا ما صدقاتش ديك انت هي كتفلى. عندك لهجه زوينة. شكرا. عاودي شنو قلتي هاد الجملة عافاك؟ والله تتعاودي عافاك. قلت لك انا كنسمع. بلاتي. شنو؟ اما مازال كنسمع، عاودي اللقيطه. قولي شنو قلتي؟ لا قلت لك زعما انت داير هادشي كامل على قبلها، وفي الاخر لما صدقاتش نديك انت. واه كيقول لك ما تدي غير اللي مكتابك. ودابا انا جيت جلست حداك ارتاحيت. سبحان الله. ارتاحيت من بين هاد البنات كاملين، انا قلت انت اللي غادي تفكي ليا المعمعة، حتى الا ما بغاتش هي. ياك انت عادي الا صبغتي الفرانك بالخضر. ها الله يجعل لي، الله يجيب لنا اللي يقول الحقيقة ويسكت. خرجوا مقلقين، فهمتي؟ انا قلت لهم راه حقا مشيو يقضيو غرض، جاتهم شي حاجة urgent. اختي عافاك يلاه تقضي لنا غرض، الله يسهل عليك. شوف ما نسالكش هاد الخير، وحق الله تنعرض عليك العرس، ندير لك طابله VIP، تجلسي بوحدك، traiteur نقول له خدم معاه غير بوحده. والله العظيم جبتي لي الضحكة. ولكن شوف شنو مشيش معايا دابا، والله الا خلينا عرفتي الحلوة فوق الطابله اتاي. كلشي هو هذاك الغريبة الشباكيه. عافاك ديريش مني قلت الصواب، يلاه تقضي لنا غرض الله يسهل عليك. مشي معاك. مشي معايا. وشنو تقول شنو؟ حافظ هذاك العيب ديال اللهم صل على سيدنا ياك. صافي توكلنا على الله، يلا نمشيو. شنو رابحه انا من هادشي؟ لا انت غادي نديرو لك العراضه. انت شو انت ال traiteur يخدم معاك، راه واحد ال traiteur سميتو مصطفى، نقول له هادي سميتك بعدا سماك الله. ها؟ سماك الله. علاش؟ واش نتزوج انا بوحدها ما كنعرف سميتي انا؟ واخا دابا انت ما تصدقش هذيك. ما غتصدقش. نديرو واحد ال plan نمشيوش كاع عندها اصلا. خاتمي اسمع، خاتمي هزيتو انا، خاتمي هزيتو، ال bouquet fleurs ديالي هزيتو، داتو الوالدة قالت ما غا اتاي ديالهم، نمشيو انا وياك نشربوا اتاي في بلاصة اخرى. يلا تهزي لي شكاره ثقيل عافاك. شنو فيها؟ ثقيلة فيك، كنت هاز فيها كنت كنشفر غريبة. كنضحك معاك، كنضحك معاك. شوف انا يوتيوبر كندير caméra cachée، والله الا كندير caméra cachée وانت شوفي معايا ليه. دور دور شتي كاميرا واش شاده الدري راه داك كاسكيط. ايوا صافي يلا نمشيو. هي راه كتسكني هنايا. ما يقولوا دارهم والو. لا انت شو دابا انت اختي الكبيرة. صافي. صافي انا خوك الكبير. صافي. انا عزيز عليا الحليب بالشكلاط على الصباح، الا سولك في حالتي الا سولك صافي. يلا شوف انت كيسكنوا لهيه، عندك شوية مع الفقراء راه ساكنين في ال quatrième. عندي مشكل. كنضحك معاك. كنتي معايا اجي رجعي بلاصتك باش نقول لك انا كنضحك معاك. انا يوتيوبر كندير caméra cachée. ياك؟ اييه كاميرا راهي عند الدري، راه شوفي معايا ليه تحت رجليه. كنضحك معاك شو كيبقى كنضحك معاك وسمحي لي انا نوضتك. بغيت نسولك هادشي كندوزو في اطار الضحك زعما في يوتيوب، واش زعما هادي اللي دزتي معايا كل ليا شرف زعما. عادي غير هو ما خصوش يبان وجهي وصافي. اي وجهك ما يبانش. لا. صافي كاني كنتي باغي تمشي تخطبي لي وجهك ما يبانش normal. دير معايا هكا. شكرا بزاف، جلسي ارتاحي، شكرا الله يحفظك. المهم انا كنضحك معاك كيما شتي، هادشي كنديرو في اطار الضحك كيدوز في يوتيوب وفيسبوك، واش زعما normal الا دزتي معايا زعما يكون لي الشرف. وشكرا بعد على الاخذ والعطاء ديالك، واخا كنتي تمشي تخطبي ليا في القناة. غندوز عندي زعما في القناة. Bien sûr الا بغيتي تباني تباني. لا ما ندوزش. زعما دوز القيطه بلا ما يبان وجهك زعما. لا بلاش. صافي دير معايا هكا voilà. وشنو دابا نمشي نشربوا اتاي؟ يلا. يلا voilà الاخوان، شكرا لكم على المشاهدة، تلقاو الجمعة الجاية ان شاء الله وكيف العادة. وراه غدا كاين فيديو جديد فيسبوك، تهلاو.